السلام الله عليكم زوار ومتابعين قناة محمد أمين. نبداو الفيديو ديالنا دائما وأبدا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كيف تشوفوا من خلال الصورة عروض إن شاء الله من البداية، من ابتداء من اليوم 24 أكتوبر، الخميس 24 أكتوبر 2024 إلى غاية نهاية الأسبوع، يعني حتى الحد إن شاء الله. شنو اللي عندنا في هذه العروض؟ عندنا تلفاز 50 pouces smart، 4K، يعني تلفاز بال haute définition، تاع la marque ديال بيم المعروفة لايف ماكس. شحال الثمن باش جايبينو؟ جايبينو لنا ب50,000 ريال عوض 64,000 ريال. عرض الصراحة رائع بالمقارنة مع الثمن، أما بالمقارنة مع الجودة وداك الشيء راه ماشي زعما شي عرض. عندنا هذيك ديال الأحذية زويون فين تجلس وتحط الأحذية ديالك، دايرين ليه ثمن كيف تشوف الصورة مزيان. الناس اللي باقي ما خداوش وليداتهم بيرو فين يقراو، هذاك البيرو ديال بيما راه زويون. الا بغيتو نحط لكم فيديو عليه كيف تيجي في الواقع خليوه لي في les commentaires، اللي بغى يعرف فيديو كيف تيجي في الواقع من غير هذيك الصورة خليوه لي. راه 400 درهم عوض 11000 ريال، يعني 8000 ريال عوض 11000 ريال بشحال تيكون؟ هذيك البانيني دايرين ليها 99 درهم. الصراحة هذيك البانيني راه تتهزي بانيني واحد، راه ما كبيرة، راه صغيرة، زعما ماشي شي حاجة اللي كبيرة بزاف. العبار ديال البيرو كيف تشوفوا راه فيه في العلو ديالو فيه واحد 74 سنتيم، والعرض ديالو راه فيه واحد 52 سنتيم. راه زوين زوين، الشكل ديالو واعر بزاف. الا بغيتو نحط لكم فيديو عليه، الناس اللي باغيين هذا العرض هذا يشوفوه في الواقع كيف تيجي خليوها ليا في les commentaires نحطو ليهم. عندنا داك ال meuble ديال الصباط المعروف ديال بيم تيدير 500 درهم، ناقصين ليه هنا 100 درهم حتى عرض افتتاحي. وعندنا ديك ال home، هذاك ديال ال système ديال le son، واحد home cinéma دايرين ليها 149 درهم. الصراحة بهذا الثمن تستحق انك تاخذها اكثر من 200 درهم، حتى 200 درهم كانت تكون الصراحة رائعة. ممكن تبارطاجيها مع التليفون ديالك وتموسق، تطلق القران، اي حاجة ممكن ديرها بها، تبرونشيها مع التلفازه، عطا الله ما يدار بها. هذوك الطابيات الثلاثة راه 100 درهم. هذيك ديال الماء ما ننصحكمش بها، هذاك الموزع ديال السوائل ما ننصحكمش بيه، واخا يديروا ليه 50 درهم. من هذاك تيبقى يتفورى ليا داك الروبيني، ما تيبقى mauvaise affaire. هذوك les thermos واخا نقصوا لهم الثمن بزاف، رجعوهم ب 40 درهم، ما ننصحكمش بهم، راهم تيصديو. الناس اللي خداو المقراج ديال l'occasion كذا راه تيصدي هذاك الشيء كامل، اي حاجة تتصدي راه لا علاقة. مجموعة من الاوعية الزجاجيه 25 درهم. هذوك الطباصل الصراحة بالثمن ديالهم 14 درهم مزيانين، غير هما فيهم داكشي بحال ديال عيد العرس. السبرديلات مزيانين ب 100 درهم، هذوك السبرديلات راه مزيانين ب 100 درهم، راه كانوا تيديروا شي 180 درهم، دابا رجعوهم 100 درهم، حيدوا 80 درهم، راه مخيرين، اللي لقاهم غير ياخذهم. عندنا حزام ceinture pour les femmes دايرين لها 10 دراهم، الصراحة اول مرة تنشوفها. وعندنا هذيك حقيبة النساء ب 20 درهم، الصراحة حتى هي خصها تتشاف، ما نقدروش نحكموا عليها من هكذا. هاد العروض ان شاء الله غادي يكونوا ابتداء من اليوم 24 الى غاية نهاية الاسبوع. كيف تشوفوا القهوة VIP ارخص قهوة، هاد العرض غادي يكون، هاد العروض اللي تشوفوا دابا قدامكم هنايا، القهوة والحليب والفرماج وهذاك جافيل في كاع بيمات، هادو كاع بيمات دايرين لهم هاد الاثمنه. هذاك ديستو، ديك la pâte ولا la pâte ديال التنظيف، هذاك المعطر ولا ديال الملابس 18 درهم. الخطير الخطير ومتعدد الاستعمالات الخل 10 ديال الدراهم. هاد العروض هادو كاملين اللي هضرنا عليهم في الاول فين غادي يكونوا؟ المهم هاد العروض هاد الاخرين اللي شفتو دابا راه كاينين في كاع بيمات، ولكن الاولانيين ديال التلفازه وديال هذاك المقعد اللي فيه هذاك الشيء ديال اللي تجمع فيه الصبيبطات والمسائل غادي يكونوا في تجزئه السعادة رقم 3 حي البرانس طنجه، في مدينة طنجه. مبروك عليكم الناس ديال طنجه، حلت عندكم بيم جديدة. الاخوان اللي ما مفعلش الاشتراك يتشارك معنا في القناة، والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله.